اليوم في الدخلة اخترت نحكي لكم على زوز برامج اكتسحوا المدة هذه مواقع التواصل الاجتماعي. حاولوا انهم يجيبوا ضيوف من البرنامج هذا، كما قاعدين نشاهدوا في الشاشة، برنامج قسمة ونصيب. يوافقوا باش يخرجوا مع بعضهم في date couple، donc يمشيو. فمن اللقطات المثيرة للجدل couple مشيو ال yacht والكل ويعوموا في البحر ولقطات حميمية والى اخره، وكل شيء قاعد يتعدى. معناها les personnages هذوما نحبش نسميهم ولا خلينا نسمي أميمة التونسية، ندي عبيد التونسية، فارس هذايا الشملي تونسي، فما مغاربة، فما جزيرية، نقولوا télé-réalité، ولكن فيه أكثر جرأة وأكثر خليني نقول وقاحة. معناها أنا السؤال اللي نسأله هوني انت العائلات التونسية معناها فيش قاعدة تتفرج؟ هما كيفاش قاعدين يعملوا كيكة؟ فما جمل قالت منهم التونسية، قالتهم بالكلام الزايد التونسي، نحب كذا وكذا، نحب كذا وكذا، معناتها في تلفزة تتعدى. وقالت وقتها وخرجت تبرر في live، قالت انا ما نحكيش على روحي، نحكي على طفله حكيت لي. تحكي على روحك، ما تحكيش على روحك. الفيديو تعدى فيه كلام ما نعرفش. هذا كلام انا هكا وصلت. هاو ملايين يتفرجوا. اما ملايين يا اخي، ملايين، حتى واحد يقول في كلام زايد يتفرجوا فيه ملايين. يعني العائلات ما عندهمش عائلات. الشيء هذا نوفل اسمه اسمه الزنا المقنع. ما لقاتش من الرجال الكل كان باش تمشي للبرنامج هذايا باش تعمل هاللقطات هذه. فلان بالاسم واللقب زاد يا سيدي، بالاسم واللقب. انا منطق اخر عرضوا لي في الدوره. هذاك ضرب لي على الطيب. والله انا نتصدم كي نلقى واحده تونسيه في مجتمع محافظ كي تونس، كي نلقى واحده من الجزائر في مجتمع محافظ كي الجزائر، نلقى واحده من ليبيا في مجتمع محافظ كي ليبيا. حتى وكان عندك السهريات والشيخات وتخرج، يقعد ديما في اطار في حتى في معناها حتى نحن في ديننا نقولوا ان عصيتم فاستتروا، معناها نقعدوا ديما كالمحافظين. ماذا بيك بطرح. انا مشكلتي كيفاش اب وام يخلي بنته انت مطيشه كيكه في وسط حجر راجل والناس الكل تتفرج. ريت ديما.